ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. فقد تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبت شهيد পড়েন اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله مولانا محمد باطل چدمن والی आसमाने ही हम सोबर कर जुगाए तो इंतहा हमारा बलगल उला कशफत दुजा बिजमालिही हसनत